الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر. ربنا سمع الله لمن حمده. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد أنت نصيرنا. يا رب لك الحمد أنت هديتنا الإسلام. يا رب لك الحمد أنت هديتنا الجهاد. يا رب العالمين اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. أنت القوي ونحن الضعفاء. أنت الغني ونحن الفقراء. نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا خطايانا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الصالحين
وتوفنا مع المنفقين وتوفنا مع المستغفرين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا وتقبل منا ركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل منا جميع أعمالنا يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين على الحدود. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم كن لأهلنا في فلسطين وليا ونصيرا ومعزا ومجيرا. اللهم اشف مرضاهم واجبر كسيرهم وتقبل موتاهم يا رب العالمين. اللهم تقبل شهادة إخواننا وتقبل منا دعاءنا. اللهم تقبل منا جميع أعمالنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. اللهم طهر ألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم احفظ بلدنا باكستان. اللهم احفظ بيوت المسلمين. اللهم احفظ بيوت المجاهدين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا ولدا إلا أصلحته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا شهيدا إلا تقبلته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين
يا رب المجاهدين، يا رب المظلومين، يا رب المستضعفين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا تحرمنا ليلة القدر، اللهم لا تحرمنا ليلة القدر. اللهم تقبل منا تلاوة القرآن العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم قدر فتح الهند وإسرائيل، اللهم قدر فتح الهند بأيدينا ويسره لنا، ويسره لنا، ثم بارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. الله أكبر.